السلام عليكم، شلونكم شباب؟ ان شاء الله تكونون بخير. مقطع جديد اليوم، شلون نسوي يعني بطاقات لاعبين او نفسك في PES Mobile. قبل لا نبلش، like جدا حلو، متابعة القناة، تفعيل جرس التنبيهات بحيث يوصل كل ما هو جديد، ونبدأ بشرح اليوم. Let's go. تروحون على سوق الليل، تكتبون eFootball Hub، eFootball، هو بس eFootball، دوس لها بحث. هنا تنزل شوية، إذا ما لقيتها تكتب برنامج eFootball، وهذا هو، أنا منزله وهاي مالته. دوس له فتح، تفتح لنا هاي الواجهة. هسه مثلا راح نروح هنا هيك، احنا نريد هي من هنا، هاي منشئ البطاقة، وهاي منها تنشئ. بس مثلا انت تريد نجوم اسبوع، ونجوم اسبوع ماكو منه. وين؟ مثلا نروح على 777 مليون. شو راح تسوي؟ هنا لما دخلت على كريستيانو مثلا، يعني اي بطاقة، وعلى التعديل هنا راح يجيب لك وهي معدلة. يعني مثلا تقدر تكبر كريستيانو، او مثلا شو تحطه، او تحطه مثلا تحطه 103، وهي هاي اللي تريده. مثلا تسميه الدون، اللون، وهي هاي. إذا عجبك الشرح لا تنسى تعطينا like وتشترك بالقناة. مع السلامة.